الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. بدينا في الحديث السابق في الكلام عن الحيض، ويقول لنا في المتن: لا حيضة قبل تمام 9 سنين ولا بعد 50 سنة. يعني هذه العادة الجارية، إنه لا تحيض الفتاة قبل 9 سنوات، ولا تحيض المرأة بعد 50 سنة. تكلمنا في هذا الشيء وقلنا إنه ثبت في بعض الحالات، وإن كانت نادرة، الحيض قبل 9 سنوات، وثبت بعد 50 سنة. فما كان عادة مستمرة يبقى يؤخذ به على أنه حيض، خاصة إذا زاد عن 50 وكان منتظمة. لا حيض مع حمل، ودي مسألة ذكرناها وأن العلماء اختلفوا فيها: هل الحامل تحيض ولا لا تحيض؟ وذكرنا قصة الحمل وإزاي بيكون البويضة بتستعد لاستقبال الحيوان المنوي، الرحم كله بيستعد لذلك، فلما لا يحصل إخصاب لهذه البويضة بينزل كل الاستعداد على هيئة دم الحيض، اللي هو دم منتن أسود يعرف كما جاء في حديث النبي صلوات الله وسلامه عليه. اختلف العلماء: هل ممكن الحامل تحيض؟ أحيانا المرأة الحامل تلاقي بينزل عليها دم أحيانا. فإذا كان على هذه الصورة التي نذكرها، إن الحيض هو الدم اللي كان مهيأ لاستقبال الجنين وبعدين ما فيش جنين نزل، يبقى هذا لا يكون أبدا نزول دم مع وجود حمل، إن هو ده الدم اللي كان بطانة للرحم، الرحم موجودة زي ما هي، الأشياء المهيئة لتغذية الجنين موجودة كما هي، يبقى هذا ليس دم الحيض المعتاد، إنما هو دم فساد. ولذلك مذهب الإمام أحمد أن المرأة الحامل لا تحيض، وقلنا إن هذا قول جمهور العلماء كما ينقل ابن قدامة قول جمهور التابعين، منهم سعيد بن المسيب وعطاء والحسن وغيرهم، وإنه المرأة هل تصلي إذا رأت الدم وهي حامل؟ هؤلاء قالوا إنها أيوه تصلي. من هؤلاء الأوزاعي وأبو حنيفة وابن المنذر وأبو عبيد وأبو ثور، وهذا مروي عن عائشة، والصواب عن عائشة اللي جاء عنها أنها إذا رأت الدم لا تصلي. المذهب الثاني، يعني المذهب الأول هذا مذهب أبي حنيفة ومذهب الإمام أحمد، ورجحه ابن المنذر، وذهب إليه الأوزاعي، وذهب إليه أبو عبيد وأبو ثور وغيره. مذهب مالك والشافعي وكذلك الليث ابن سعد أنه ما تراه من الدم حيض إذا أمكن ذلك، إذا أمكن ذلك أن يكون هذا حيضا فليكن، وتبقى لا تصلي في هذا الوقت. يعني مسألة حماني عليها: تصلي وتصوم ولا لا تصلي ولا لا تصوم؟ فإذا قلنا أنه دم حيض يبقى لا تصلي ولا تصوم فيها، وهيجي بعد ذلك تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة. إذا قلنا أن المرأة الحامل أنها لا تحيض، يبقى على ذلك تغسل أثر هذا الدم اللي نزل منه هو دم فساد ليس دم حيض، وستصلي المرأة. يبقى الأولى بها أنها تغتسل منه وأنها تصلي، وهذا دم حكم الاستحاضة. يبقى ما تراه من الدم إذا أمكن كونه حيضة عند الشافعي وعند مالك وعند الليث أنها إذا صادف وقت العادة فيكون حيضة. يقول ابن قدامة: ولنا قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا توطأ حامل حتى تضع، ولا حائل حتى تستبرأ بحيضة. يعني جعل وجود الحيض علما على براءة الرحم. يبقى هنا إزاي هنقول براءة رحم والرحم منفوخ أصلا في جنين؟ هنقول فين علامة على براءة الرحم؟ يبقى الحيض هذا أمارة وعلامة على إن ما فيش حمل. فإذا كان في حمل يقينا ونزل دم منها، يبقى ليس هذا دم الحيض الذي يدل على براءة الرحم، فليكن دم فساد كما يقول العلماء. قال الإمام أحمد: إنما يعرف النساء الحمل بانقطاع الدم. وقول عائشة، يعني لما قالت لا تصلي حملوه على محمل حسن، قالوا على الحبلى التي قاربت الوضع. وده يمكن أخ سأل في المرة اللي فاتت، له خليك المرة الجاية هتعرفها. المرأة في آخر أيام الحمل بتاعها خلاص فضلها يوم أو يومين يبتدي ينزل عليها دم، ينزل عليها هذا من النفاس. فإذا نزل عليها الدم هذا قبل الولادة بيوم ونحوه لا تصوم ولا تصلي، وهذا حكم النفاس. يقول: إن الحامل إذا رأت الدم قريبا من ولادتها فهو نفاس تدع له الصلاة
يبقى تترك الصلاة وتترك الصوم أيضا، تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة. يقول الحسن إذا رأت الدم على الولد أمسكت عن الصلاة، أمسكت عن الصلاة. قال يعقوب بن بختان سألت أحمد عن المرأة إذا ضربها المخاض قبل الولادة بيوم أو يومين تعيد الصلاة؟ قال لا. قال لا. يبقى هذا من النفاس، يبقى مش هتعيد الصلاة، إنما هتعيد إيه؟ يبقى أو لا تصوم أصلا، مش هتصوم وهت إيه تقضي الصيام بعد ذلك. يقول أبو بكر بن العربي فإن قيل إن الحامل لا تحيض، وهو قول جماعة منهم أبو حنيفة، لأن تماسك الحيض علامة على شغل الرحم واسترساله علامة على براءة الرحم، قال فمحال أن يجتمع مع الشغل، لأنه ما كان يكون دليلا على البراءة لو اجتمع. عايز يعني يقول إنه هؤلاء الذين يقولون ذلك لنا جواب عنه، كأنه يقول نجيب عن الأحناف ونجيب عن الحنابلة اللي بيقولوا الحامل لا تحيض، نقول بل تحيض. ليه؟ يقول الدم علامة على براءة الرحم من حيث الظاهر لا من حيث القطع، يعني يقول هذه دلالة ظاهرة، فإذا قطعنا إن العادة منتظمة هذه من العادة يبقى على ذلك هذا عادة، بخلاف وضع الحمل فإنه براءة للرحم قطع، فلا يجوز أن يجتمع مع الشغل. يعني عايز يقول الظن إذا تعارض مع الشيء اللي محتمل يكون قطعيا قدمنا القطعي عليه. الثاني في قوله ما تغيض الأرحام في غير حال الحمل، وما تزداد بعد غيضها حتى يجتمع في الرحم، نقول الآية عامة في كل غيض وازدياد وسيلان وتوقف، وإذا سال الدم على عادته بصفته فما الذي يمنع من حكمه؟ هذا كلامه كلام أبي بكر ابن العربي القاضي أبو بكر، يقول يعني إذا كان هذا على العادة، وده زي ما قلنا في أول كلام إذا المرأة عدت 50 سنة وإنه الدم منتظم مع المانع أنها تكون عادة، فهو يقول هنا طيب إيه المانع وهي حامل أن تكون عادة؟ المانع أن النبي صلى الله عليه وسلم قسم الأمر إلى قسمين، امرأة حامل وامرأة حائل. إن المرأة إذا نزل عليها الحيض فهو دليل على عدم الحمل، يبقى عندنا ما يرجح أحد القولين، فلذلك قلنا بأن الحامل لا تحيض. يقول بعد ذلك أقل الحيض يوم وليلة وأكثره 15 يوما. أقل الحيض وأكثر الحيض برضو مسألة هيختلف فيها العلماء، قد إيه يكون أقل الحيض وقد إيه يكون أكثر. يبقى هنا بنرجع تاني نقول إنه المرأة إذا حاضت تختلف حيض النساء، امرأة تحيض يوما وليلة، امرأة تحيض 7 أيام وليالي، 6 أيام وليالي، 5 4 بحسب الاختلاف النساء. فهنا المرأة يا إما أنه لها عادة معينة منتظمة عليها تمشي على هذه العادة، يا إما المرأة ما لهاش عادة ولكن الدم له رائحة منتنة تفرق بينه، خاصة إذا كانت مرأة مستحاضة، يبقى هنا في وقت نزول الدم المنتن يكون هذا وقت الحيض، تعرف الأيام التي هي فيه. فهنا أقل الحيض هيكون قد إيه؟ يقول لنا يوم وليلة، لأن الشرع علق الحيض على الحيض أحكام ولم يبين قدره، فعلم أنه رده إلى العادة كالقبض والحرز، وقد وجد حيض معتاد يوما ولم يوجد أقل منه. يبقى هنا رجع لمسألة العادة إن امرأة كانت تحيض يوما وليلة منتظمة على ذلك ماشية سنين على كده، هو يوم كل شهر بتحيض فيه، يبقى على ذلك هذه عادة. إذا جاءت امرأة أخرى وقالت أنا عادتي يوم وليلة خلاص تصدق في هذا الأمر. يقول لنا الشارع الحكيم لم يبين القدر فعلم أنه رده إلى العادة، زي القبض في إيه؟ فيما يباع، مش كده؟ بتقبض المال وتقبض السلعة، كل سلعة بحسبها، سلعة تاخدها في إيدك خفيفة، سلعة تاخد مفتاح بتاعها زي السيارة، سلعة تستلم الأرض اللي فيها ويتحوط عليها بشيء زي الأرض، يبقى كل قبض بحسب السلعة نفسها إيه اللي ويع. الحرز نقول هذا سرق من حرز، أنهي حرز؟
الحرز ممكن يكون جيب الجاكيت جوه مخبي فيه المحفظة، ممكن يكون الخزنة نفسها، ممكن يكون الحظيرة اللي محطوط فيها الحيوانات. يبقى هنا حرز كل شيء بحسبه، يبقى هنا راجع إلى العرف اللي جاري في ذلك. هنا قلنا زي القبض والحرز. فقد وجد حيض معتاد يوما ولم يوجد أقل منه. قال عطاء: رأيت من تحيض يوما وتحيض 15. يقول هذه عادة في النساء. رأيت امرأة يقال إنها هذه تحيض يوما وليلة كل شهر، الأخرى تحيض 15 يوما، نصف الشهر تحيض. قال أبو عبد الله الزبيري: كان في نسائنا من تحيض يوما وتحيض 15 يوما. فلذلك قال هنا إنه بحسب العادة الجارية، أقل الحيض يوم وليلة، أكثر الحيض 15 يوما وليلة. وغالبه 6 أو 7. الغالب يكون 6، ومش شرط ان الام يكون حيضها 6 ايام، اللي بالتالي لازم تبقى 6، وبتبقى 7، وبتبقى 4 حسب. قال لقوله صلى الله عليه وسلم لحمنة بنت جحش اخت السيدة زينب بنت جحش: تحيضي في علم الله 6 ايام او 7، ثم اغتسلي وصلي 24 يوما او 23 يوما، كما يحيض النساء ويطهرن لميقات حيضهن وطهرهن. هذا حديث صححه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني. هذه حمنة بنت جحش كانت تستحاض، كان ينزل عليها الدم على طول. وأختها أيضا زينب بنت جحش كانت تستحاض. فهذه سألت النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن قال: تحيضي في علم الله 6 أيام أو 7، يعني الله أعلم بقد إيه، ولكن أنت الأقرب لك. هي محتارة، هي متحيرة، مش عارفة إنه تقعد إمتى، ما فيش لون للدم بحيث أن تفرق بين دم أسود يعرف وغيره. فلذلك في النهاية وصل معها إنه خلاص 6 أيام و7 أيام عادة النساء أو غالب عادة النساء. ثم اغتسلي. هتغتسل بعد ما يروح الدم ولا الدم موجود؟ الدم موجود، ما راحش، مستحاضة يعني بينزل عليها الدم على طول، بينزل عليها الدم على طول. فقال لها: تحيضي في علم الله 6 أيام أو 7، ثم اغتسلي وصلي 24 يوما أو 23 يوما. 24 أو 23 كما يحيض النساء ويطهرن لميقات حيضهن وطهرهن. لميقات حيضهن وطهرهن. وأقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما. أقل الطهر بين الحيضتين 13 يوما. احتج أحمد بما روي عن علي رضي الله عنه أن امرأة جاءت وقد طلقها زوجها، فزعمت أنها حاضت في شهر 3 حيض، فقال علي لشريح: قل فيها. فقال شريح: إن جاءت ببينة من بطانة أهلها ممن يرضى دينه وأمانته فشهدت بذلك، وإلا فهي كاذبة. فقال علي: قالون، يعني جيد باللغة الرومية. هذا اتفاق منهما على إمكان 3 حيضات في شهر. قال: ولا يمكن إلا بما ذكر. هنا بكلمة أقل الطهر. أقل الطهر ومالوش علاقة بأقل ولا أكثر الحيض. هنا ممكن يكون إنه في الشهر المرأة تحيض 15 وتطهر 13، ممكن يكون هذا الشيء يبقى شهر، ممكن لا. الدورة دايما نسمي دورة المرأة مش لازم شهر، ولكن الوقت اللي بيجمع إيه؟ الحيض زائد الطهر، الاثنين مع بعض يسمى الدورة بتاعتها أو الحيضة بتاعت المرأة. يبقى هنا الوقت بتاعها هو ما يجمع الاثنين، حيض والطهر. فإذا كان عندها أقل الحيض يبقى قد إيه أقل الحيض؟ يوما وليلة، يكون يوما وليلة. وأقل الطهر قد إيه أقل الطهر؟ 13 يوما وليلة. يبقى الدورة بتاعت هذه المرأة اللي يعني بتلف معها بتبقى قد إيه؟ 14 يوم حيض و13 طهر، ويرجع يوم حيض و13 طهر، يوم حيض. يبقى هنا إذا تخيلنا ذلك ووجدت في العادة ذلك، خلاص يبقى المرأة
تكون صادقة في ذلك. الطب له حكم في ذلك. يبقى هنا ينظر هل هذا الشيء متكرر في النساء، ويكون إذا كان يبقى هنا بحسب ما يقول. لكن المرأة تيجي تتبلى وتقول خلاص ما عايزة المرأة تتبلى، جوزها طلقها، عايزة تخلص منه خلاص، حيض 3 حيضات في الشهر. 3 حيضات في الشهر يجوا ازاي دول؟ أنا بحيض يوم وليلة وبطهر 13، يبقى يوم وليلة و13 ادي حيضة وطهر، خلاص ادي واحدة. الحيضة اللي بعدها بقت 15، حط طهر عليها بقى 28، حط حيضة بقى 29، خلاص شهر خلاص ب3 حيضات. يبقى حاضت كم مرة في الشهر؟ 3 مرات. فهذه جاءت بعد شهر تدعي أنها خلاص فرقها زوجها، أنها حاضت في شهر 3 حيض. فعلي بن أبي طالب أمر شريحا أن يقول فيها، أن يفتي فيها. وعلي يعني مش قادر يفتي، يعني أن هذا من أفقه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، إن لم يكن أفقاهم على الإطلاق رضي الله عنه، والجميع كانوا يحتاجون إليه. ولكن هذا قاضي، فيمرن القاضي، احكم قول عشان أسمعك هتقول إيه فيها. فيحكم شريح بهذا الحكم العظيم، فيقول إذا جابت ببينة من بطانة أهلها القريبين اللي يشهدوا أن فعلا في العادة بتاعت النساء بتاعنا ودي متعودين منها على هذا الشيء، خلاص صدقها في هذا الشيء إذا كان ماشي على. طب ما يسأل جوزها، ما كان عايش معاها اللي طلقها ده، ما كان بيشوف تحيض امتى وتعمل ايه. ما هو ممكن الغيظ يدفع الزوج لانه الان متهم معها، انه يقول لا دي كذابه، دي بتحيض كل 6 شهور مره، فهنا عايز ارجع. هنا هات حد من بطانه اهلها هو الذي يقول ذلك. قال إن جاء ببينة من بطانة أهلها ممن يرضى دينه وأمانته فشهدت بذلك، وإلا فهي كاذبة، تبقى كذابة في اللي تقول. قال علي جيد، أو قال قالون جيد يعني. هذا اتفاق منهما على إمكان 3 حيضات في شهر، ولا يمكن إلا بما ذكر. يبقى ما تحطش في دماغك إن اللي معاها أقل الحيض لازم يبقى معاها أقل الطهر، دي حاجة ودي حاجة. لكن إنه المولود اللي هو بقى توفيق وتباديل بقى منها، ممكن يكون أقل الحيض اللي عندها أو هذه المرأة بتحيض 3 أيام وتطهر 20، يبقى الدورة بتاعتها 23 يوما. يمكن بتحيض 7 أيام وتطهر أكثر من شهر أو شهرين أو كده، حسب المرأة نفسها، حسب العادة بتلف عليها كل قد إيه وتنتظم على قد إيه مع هذه المرأة. إنه أحكام الحيض حينبني عليها مسائل في أمر الصلاة وأمر الصوم وأمر الطلاق وأمر الرجعة للمرأة. غالبه بقية الشهر، غالب الحيض يعني تحيض 5 أيام، يبقى 25 يوم يكون طهرا. غالب بقية الشهر، لأن الغالب أن المرأة، ولاحظ كلمة الغالب أن المرأة تحيض في كل شهر حيضة. يمكن تقعد 2 شهر ما تحيضش وتمشي على كده، تحيض 7 أيام وتقعد 2 شهر طاهرا، الله أعلم. ولا حد لأكثره، لا حد لأكثره، أنه لم يرد تحديده في الشرع. ومن النساء من لا تحيض، يعني ممكن امرأة خلاص ما فيش الرحم بتاعها ما فيش فيه شيء وما بتحيضش خالص أصلا، يقول لك ما وجد من النساء من لا تحيض أصلا. يقول ابن قدامة الصحيح من مذهب أبي عبد الله أن أقل الحيض يوم وأكثره 15 يوما، هذا الأقل فيه والأكثر اللي فيه. وقيل عنه أكثره 17 يوما، وهذا قول الشافعي أيضا، أنه أقل يوم وليلة، أكثره 17 يوما وليلة. قال عطاء الحيض يوم واحد، وقال سعيد بن جبير أكثره 13 يوما، أكثر الحيض يعني. اللي ذكروا أنه أقل الحيض وأكثر الحيض رجعوا إلى دليل وهو العرف. فلذلك العرف إيه؟ محكم. العرف اللي جاري بين الناس، العادة محكمة، هذا جاري بين الناس فحكمنا بالعادة. العادة محكمة، دي قاعدة من القواعد الفقهية، خليكم حافظينها. يبقى هنا يقضى بالعرف، وكذلك العادة إيه؟ محكمة، العادة محكمة. طيب يقول لنا يحرم بالحيض أشياء، منها الوطء في الفرج. يحرم، يبقى إذا حاضت المرأة عرفنا معنى الحيض، عرفنا أقل الحيض أنه يوم وليلة، أكثر الحيض 15 يوم وليلة، أقل الطهر 13 يوما وليلة، أكثر الطهر مالوش أكثر. وخليك فاكر هذا، لأن ممكن امرأة تكون بتحيض وتطهر وبعدين جاءت
طلقها زوجها، حاضت حيضة، وبعدين قعدت زي ما ده في رواية أنها 18 شهر ما تحجش، 18 شهر، وبعدين ماتت هذه المرأة فورثها زوجها، هي كانت بتحيض يوم في الشهر أو أيام في الشهر، فحاضت حيضة واحدة، كان ممكن الشهر اللي بعده تحيض، اللي بعده تحيض، وخلاص وانتهى، خلاص بانت منه ولم يكن يرثها. ولكن الله حبس عليه الميراث، حبس أن هي من المرأة نفسها 18 شهر لا تحيض بعد هذه الحيضة الواحدة، وبعد ذلك ماتت فورثها زوجها. يحرم بالحيض أشياء منها الوطء، لقوله سبحانه وتعالى: فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ولا تقربوهن حتى يطهرن. طيب، يقول الشوكاني فتح القدير: ذهب الجمهور إلى أن الحائض لا يحل وطئها لزوجها حتى تتطهر بالماء، يعني لا يحل لزوج هو يطأها إلا إذا تطهرت بالماء، اغتسلت يعني. والآية قالت لنا هذا: اعتزلوا النساء في المحيض، يبقى طول ما هي حائض اعتزلها يعني في موضع حيضها، ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن، يبقى تطهر يعني تنقطع الحيضة، بعد ما تنقطع الحيضة لابد من إيه؟ من الطهارة، إنها تغتسل المرأة. طيب، الخلاف اللي بين العلماء في ذلك، في خلاف ولا ما فيش؟ جمهور أهل العلم إلى أن الحائض لا يجوز وطئها جماعها حتى تتطهر بالماء، حتى يعني تطهر ثم تتطهر، مش هتيجي وهي حائض تغتسل تقول خلاص أنا لا، لابد ينقطع الحيض وبعد ذلك تتطهر المرأة فيجوز. هل في خلاف؟ يقول لك في خلاف. قال محمد بن كعب القرظي ويحيى بن بكير: إذا طهرت الحائض وتيممت حيث لا ماء حلت لزوجها وإن لم تغتسل. يعني عايز يقول إذا كان لا يوجد ماء هيقوم التيمم مقام الاغتسال، يقوم التيمم، ولكن يكره ذلك لوجود أثر الحيض. يقول لك إذا طهرت وتيممت حيث لا ماء، عملت اللي عليها، مش هيقدر أكثر من ذلك. قال مجاهد وعكرمة: إن انقطاع الدم يحلها لزوجها ولكن تتوضأ، يعني كأنه عايز يقول تخفف ما هي فيه بالوضوء، وهذا خطأ، لأن الآية ذكرت لنا حتى يطهرن فإذا تطهرن، يبقى هنا ما قالش حتى يطهرن فأتوهن، حتى يطهرن يبقى خلاص انقطعت الدورة فأتوهن، ولكن قال فإذا تطهرن، فبين أنه لابد تنقطع الدورة ثم بعد ذلك تتطهر المرأة. قال أبو حنيفة وأبو يوسف ومحمد: إذا انقطع دمها بعد مضي 10 أيام جاز له أن يطأها قبل الغسل، وإن كان انقطاعه قبل ذلك أو قبل 10 لم يجوز حتى تغتسل أو يدخل عليها وقت الصلاة. هذا أمر عقلي يعني فيه نظر، هذا شيء، وفيه شيء إن تقييد بغير قيد وبغير دليل. إيه الدليل على هذا الذي يذكره أبو حنيفة وصاحبه؟ يقول: إذا انقطع دمها بعد مضي 10 أيام، يعني كأنه بيفرق بين الحيض اللي يقعد أسبوع والحيض اللي يقعد 10 أيام. الحيض اللي يقعد أسبوع لابد تغتسل حتى يطأها زوجها. طب الحيض اللي هو أكثر من ذلك طالما 10 أيام يجوز له أن يطأها حتى قبل أن تغتسل، وإن كان انقطاعه قبل 10 لم يجوز حتى تغتسل المرأة أو يدخل عليها وقت صلاة. أو إيه علاقة هذا بهذا؟ يعني كأنه عايز يقول إنه انقطع الحيض قبل 10 أيام، انقطع بعد 7 أيام مثلا، ودخل عليها وقت الصلاة، فالواجب عليها أن تغتسل، فدخلت في حكم المغتسلة الآن أنها يلزمها الصلاة، طالما يلزمها الصلاة يجوز لزوجها أن يطأها. هذا يعني شيء يعني يحتاج لدليل أقوى مما يذكره، إن هذا دليل عقلي فقط، وحتى العقل ممكن ما يقبلش هذا الكلام. دليل تفرقة بين 10 أيام ودون 10 الأيام. رجح ابن جرير الطبري قراءة حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. يقول: الأولى أن يقال، ده كلام الشوكاني، إن الله سبحانه جعل للحل غايتين كما تقتضيه القراءتان، حتى يطهرن وحتى يطهرن. هذه قراءة كوفيين حمزة والكسائي وخلف، ومعهم شعبة أيضا عن عاصم، يقرؤون حتى يطهرن
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. باقي القراء يقرؤون من فيهم حفص عن عاصم حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. يقول القيد الأول الانقطاع للدم حتى يطهرن، القيد الثاني التطهر منه، والغاية الأخرى مشتملة على الزيادة على الغاية الأولى فيجب المصير إليها. يعني عايز يقول إن الآية فيها حتى يطهرن، فإذا تطهرنا يبقى هنا العمل الأولى طهرت المرأة، وطبيعي على قراءة الكوفيين حتى يطهرن، قال حتى تطهر يعني انقضت الدورة تطهرت بالماء، فإذا تطهرنا يعني بالماء، فزيادة تأكيد أنها لابد وأن تغتسل بالماء. طيب قال لنا في ما يحرم على الرجل مع امرأته في وقت حيضها، يحرم أن يطأها في الفرج، يبقى يجوز أن يستمتع بما عدا ذلك من تقبيل وغيره. أما الوطء في الفرج يحرم في الحيض. يحرم أيضا الطلاق ويقع، يحرم الطلاق في الحيض ويقع، لأن ابن عمر طلق امرأته وهي حائض، فسأل عمر النبي صلى الله عليه وسلم فأمره أن يراجعها، وكون يراجعها معناه أن طلاق محسوب عليه واقع منه طلاق، مره فليراجعها ثم ينتظر حتى تحيض ثم تطهر ثم تحيض ثم تطهر، فإن شاء فارق وإن شاء أمسك في تلك العدة التي قضاها الله سبحانه وتبارك وتعالى. قال لنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. لما سئل عبد الله بن عمر عن ذلك أحسبت عليه قال فمه يعني أمال إيه يعني فما هم يعني إذا ما كانتش حسبت، قيل له أحسبت قال أرأيت إن عجز واستحمق، يعني إذا عجز في الأولى هيجي في الثانية برضه يستحمق فيها ويقول لا محسوب عليه هذه. وأصرح من ذلك رواية أخرى حسبت عليه قال نعم، فكون يقول نعم يبقى الطلاق في الحيض هذا محسوب. طيب والطلاق محسوب لقوله تعالى فطلقوهن لعدتهن، يحرم أن يطلق في الحيض، فطلقوهن لعدتهن يعني كأن هنا في شيء محذوف، والتقديره اللي هو يسموه بدلالة الاقتضاء، إن لابد من تقدير حاجة حتى يفهم المعنى. هنا فطلقوهن لعدتهن كأنه يقول مستقبلات لعدتهن، هنا طلق المرأة فتستقبل المرأة عدتها، يبقى هنا فطلقوهن مستقبلات لعدة. في قراءة في الشواذ فطلقوهن لقبل عدتهن أو في قبل عدتهن، يعني إنه حين تطلق تستقبل المرأة العدة، فحين تطلق أنت تستقبل هي الحيض بعد ذلك، فتطلق أنت في الطهر حتى تستقبل الحيض بعد ذلك. طيب يبقى يحرم الطلاق، يحرم كذلك الصلاة، لا يجوز المرأة أن تصلي وهي حائض لقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، فإذا أدبرت اغسلي عنك الدم وصلي. والصوم يحرم أيضا للحديث أليس إحداكن إذا حاضت لم تصم ولم تصلي، قلنا بلى. المرأة إذا حاضت لم تصم ولم تصلي قلنا بلى أي صحيح. ويحرم الطواف، ليس للمرأة أن تطوف وهي حائض لقوله صلى الله عليه وسلم لعائشة لما حاضت افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. والمسألة هذه فيها يعني تفصيل، أما نيجي في الحج نتكلم فيه، نذكر كلام العلماء فيه، إنه المرأة إذا كانت حجت ودي الحجة الوحيدة اللي فعلتها ودي من مكان بعيد، وإن جاءت الدور عليها حطي عليها الطيارة ورفقة السفر ولا تقدر على إن تقعد أكثر من ذلك، هل من الممكن أنها تطوف وهي حائض ولا ليس لها ذلك؟ العلماء يقولون إذا ضاق الأمر اتسع، يعني إذا الأمر خلاص ضاق ما فيش، يبقى هترجع المرأة إلى بلدها
لأنه لا سفر تاني شبه مستحيل، لا في فلوس ولا إنها تقدر تطلع بقرعة تاني، ولا الأمر إذا تعسر الأمر وضاق عليها فبعض أهل العلم يفتي في ذلك باعتبار أنه الطهارة من واجبات الطواف، من واجبات الطواف وليست شرطا لصحة الطواف. وهذا عند الأحناف، الأحناف يقول إذا طافت يلزمها دم، تطوف على ذلك فيسقط عنها الطواف ويكون عليها دم. والصواب في ذلك أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم يقول لعائشة فعلي ما يفعل الحاج غير لا تطوفي بالبيت، يدل على أنه لا يجوز المرأة الحائض أن تطوف بالبيت، لا يجوز. لكن إذا ضاق الأمر وإنه ما فيش إلا هذا شيء، وإلا هتقعد ترجع لبلدها وتقعد طول حياتها محرمة بسبب أنها لسه باقي عليها الطواف، يبقى على ذلك يؤخذ بفتوى ابن تيمية وابن القيم في هذه المسألة، اللي هي راجعة لمذهب الأحناف في أن الطواف من واجباته أن يكون الإنسان على وضوء وليس شرطا لصحته، وإن كان الأحناف يلزمون في ذلك بدم جبرا لهذا. دي مسألة من المسائل، بس أنا بدي ملخص لها ونشرحها لما نيجي في الحج إن شاء الله. يبقى الطواف يحرم على الأصل ذلك، المرأة الحائض يحرم عليها أن تطوف. هل يرخص في حالة من الأحوال؟ هي الحالة التي ذكرناها، إنه إذا ضاق الأمر على المرأة وإنه ما حتفوتها الطيارة ولا تقدر على إنها ترجع مرة ثانية وفتها الرفقة، يبقى هنا إذا ضاق عليها الأمر جاز أن تطوف على حالها، ويبقى الأولى على قول الأحناف يلزمها دم على ذلك، أو إنه على قول ابن تيمية وابن القيم إنه لا شيء عليها، إنه إذا ضاق الأمر اتسع. وقراءة القرآن، وقراءة القرآن يقصد أنه يحرم على الحائض أن تقرأ القرآن، وهنا لابد من دليل قوي في هذه المسألة، لأنه كأنه يقيسها على الجنب، على الجنب الوقت الجنابة بتاعه أنه بإيده أنه هو يلغيه يخلصه، أنه إذا كان عايز يقرأ قرآن يغتسل ويقرأ قرآن، ما فيش مياه يتيمم ويقرأ القرآن. إنما المرأة الحائض الأمر يعني يصعب أن يقال لا تقرأ القرآن، وتقعد أسبوع وتقعد أقصى الحيض 15 يوما وليلة ولا تقرأ القرآن. وهنا كلامه عن قراءة القرآن عن ظهر قلب، مش عن مس المصحف، ما يتكلمش هنا عن مس المصحف، يتكلم عن القراءة. الأصل فيها هو هذا الحديث، لا يقرأ القرآن الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن، هذا الأصل فيه. ولكن هذا الحديث حديث ضعيف، فإذا كان الحديث ضعيفا يبقى الحكم نفسه من أصله مبني على حديث ضعيف. فهنا المنع بحيث أن أقول لك تأسم وأنت جنب إذا قرأت القرآن، أقول لك لا يكره هذا، أو جمهور أهل العلم على أنه يحرم، طالما يحرم يبقى يأسم عند الجمهور، فراعي هذا الشيء. لكن المرأة الحائض هتعمل إيه؟ الحائض هتنسى القرآن، يبقى تقرأ القرآن ولو في حال حيضها، تقرأ إن أيام الدورة كثيرة ومهما اغتسلت مش هيغير من الحكم شيئا، إن هي ما زالت حائضا. يبقى المرأة الحائض يجوز لها أن تقرأ القرآن من حفظها. طيب مس المصحف دي مسألة تانية بقى، مسألة تانية أن مس المصحف بحائل يجوز عند أهل العلم، فيجوز للمرأة إذا كانت حائضا وتريد مس المصحف. كذلك إذا كان الرجل جنبا ويريد أن ينقل المصحف من مكان إلى مكان، إنه بحائل يمسكه بحمالة، يمسكه بحاجة، بحائل بجوانتي في يدها أو في يده ينقله من مكان إلى مكان. يبقى المرأة الحائض لا تقرأ ولا الجنب ولا الحائض القرآن، نقول يكره ذلك. أما يحرم هذا فيه شيء، لأن الدليل نفسه ضعيف. نشوف ابن قدامة بيقول لنا إيه. قال الخرقي: ولا يقرأ القرآن جنوب ولا حائض ولا نفساء. لا يقرأ هؤلاء الجنوب والحائض وكذلك نفساء، واضح فيها. رويت الكراهة عن عمر وعلي والحسن والنخعي والزهري وقتادة والشافعي وأصحاب الرأي، كل هؤلاء كرهوا ذلك. قال الأوزاعي: لا يقرأ إلا آية الركوب والنزول، يعني إذا كان على جنابة فليقرأ سبحان الذي سخر لنا هذا ما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. هذه قراءة القرآن. قال ابن عباس: يقرأ ورده. قال ابن عباس ده قول تاني بقى، يبقى المسألة مش متفق عليه. مسألة القراءة التسميع، يعني يقرأ القرآن وهو جنب أو هي حائض، ليس متفقا على الحرمة، بل رويت القراءة عن البعض
وعن ابن عباس قال يقرأ ورده، إذا عرض عليه الورد بتاعه اللي بيقرأ من القرآن يقرأ ورده. وقال سعيد بن المسيب يقرأ القرآن أليس هو في جوفه؟ هو مش حافظ القرآن جوه جوفه؟ ما يقرأ القرآن أليس هو في جوفه؟ وحكي عن مالك للحائض القراءة دون الجنوب لأن أيامها تطول، فإن منعناها من القراءة نسيت، وهذا مقتضى الفقه. كلام مالك كان فقهي جميل جيد، إنه الإنسان اللي على جنابه اغتسل عشان تقرأ القرآن. المرأة الحائض مهما اغتسل مش هيأثر فيها شيء، يبقى على ذلك الحائض تقرأ ولكن تمس المصحف بحائل وليس بيدها. طيب ابن قدامة هيرجح مذهبه ومذهب الجمهور. مذهب الجمهور إنه لا يقرأ ولا يمس. ليه؟ قال لحديث علي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يحجبه أو قال يحجزه عن قراءة القرآن شيء ليس الجنابة. هنا رواه أبو داود والنسائي والترمذي، وقال الترمذي حسن صحيح. يبقى ده الحجة بقى، ده الحجة حديث علي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يحجبه عن قراءة القرآن شيء ليس عندنا. المعنى فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ما فيش حاجة تمنعه عن القرآن إلا إذا كان جنوبا. طيب هننظر نظرتين هنا، الحديث من حيث كلام العلماء في تصحيحه وتضعيفه، واللفظ منطوق الحديث نفسه ايه الدلالة اللي فيه. طيب صحة الحديث الزيلعي يقول لنا ان هذا الحديث قال الترمذي حسن صحيح، ورواه ابن حبان في صحيح، والحاكم وصححه. قال الحاكم ولم يحتج بعبد الله بن سلمة، ومدار الحديث عليه، يعني البخاري ومسلم لم يحتج بهذا، لا يحتج بالبخاري ومسلم غيره يحتج به، لكن الشافعي بيقول أهل الحديث لا يثبتون هذا الحديث، لا يثبت أهل الحديث، هذا كلام الشافعي. طيب البيهقي يقول لأن مداره على عبد الله بن سلمة بكسر اللام، وكان قد كبر في السن، بخلاف كبر في الحجم، هذا كبر في إيه؟ في السن. طيب وكان قد كبر وأنكر حديثه وعقله، يبقى عبد الله بن سلمة هذا لما كبر في السن بدا عقله انه يسرح شوية ويخطئ، بقى ينكر عليه اشياء في اختلاطه. طيب وانما روى هذا الحديث بعد كبره، بعد ما كبر في السن، يبقى هنا تضعيف الحديث من هذه الناحية. قاله شعبة يقول قال الحافظ ابن حجر والحق أنه من قبيل الحسن يصلح الحجة. وهنا هذا الحديث الحافظ ابن حجر يرى أنه من قبيل الحسن، الزيلعي نقل كلام الشافعي وسكت عليه كأنه يؤيد ذلك، أن هذا الحديث لا فيه نظر، الحديث هذا حديث من الحديث الضعيفة. طيب على كلام الألباني ضعف الحديث، الحافظ ابن حجر قال إنه من قبيل الحسن. طيب فرضنا أنه حديث حسن، يبقى ننظر في الحديث هل يفيد التحريم؟ هذا الحديث يفيد التحريم ولا لا يفيد؟ قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يحجبه عن قراءة القرآن شيء ليس الجناب، كان يقول كانت الجنابة تحجب النبي صلى الله عليه وسلم عن قراءة القرآن. طيب هنا تحجبه يعني لأنه يحرم عليه القراءة في هذه الحالة، ولا لأنه يكره له، ولا لأنه خلاف الأولى، ولأنه النبي صلى الله عليه وسلم في مقامه العالي الذي لا يرد السلام على أحد حتى يتيمم أو حتى يتوضأ، هنا حيقرأ القرآن هو على هذه الحالة، يبقى هو يفعل ما لا يفعله غيره. مين غير النبي صلى الله عليه وسلم هيجي يرد السلام يروح يتيمم ويرد؟ ما فيش حتى، هو النبي فقط عليه الصلاة والسلام. هل هذا كان فرضا عليه؟ طب على غيره هنا لا، لم يكن فرضا على النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لما أراد أنه يأكل مرة خرج من الخلاء وجابوا له وضوءا يتوضأ صلوات الله وسلامه عليه، هذا حديث في السنن، فقال أريد أن أصلي فأتوضأ، فأنكر عليه إن جايبين له أنت هتاكل هتقول بسم الله مش هذا ذكر الله. فهنا لا بعدين يتشدد الناس ويفتكروا إنه لازم كل ما يأكل يتوضأ، لازم كل ما يتكلم يتوضأ، يشددوا على أنفسهم، فأنكر النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الحال. يبقى هذا الكلام يفيدنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد يفعل أشياء أحيانا مبالغة في الورع والتقرب إلى الله سبحانه، وقد لا تكون واجبة، كالتيمم لرد السلام عليه الصلاة والسلام.
يبقى هنا رجعنا تاني نقول دلالة الحال إذا تطرقها الاحتمال بعد بها الاستدلال. طالما حطينا احتمالات في الحال هنا إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقرأ القرآن وهو جنوب، هل لا يقرأ لأنه حرام؟ احتمال. لأنه مكروه؟ احتمال. لأنه خلاف الأولى؟ احتمال. فإذا تطرقت الاحتمالات وليس عندنا مرجح نقول إنه الحديث لا يفيد الحرمة، لا يفيد الحرمة، ويكفي أن نقف مع من قال إنه يكره ذلك اللي قالوا كعمر بن الخطاب وغيره رضي الله تبارك وتعالى عنه. لكن هيقول لنا بس في حديث ثاني برضه يفيد هذا المعنى اللي هو عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن. هذا الحديث يروي إسماعيل بن عياش عن نافع. إسماعيل بن عياش هذا شامي، فإذا روى عن الشاميين وروى عنه الثقات فالإسناد إسناد حسن، لكن إذا روى عن غير الشاميين فهنا يضاعف في روايته عن غير الشاميين. وهذا من روايته عن روايته يروي عن نافع اللي هو مولى ابن عمر، يبقى على ذلك هذا مما ضعف العلماء. يقول البخاري من روايته عن أهل الحجاز ضعيفة، وقال إنما روايته عن أهل الشام، هذا كلام الإمام البخاري. يبقى هنا الحافظ ابن حجر يقول هذا الحديث حديث ابن عمر مرفوعا لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن فضعيف من جميع طرقه، ضعيف من جميع طرقه. يبقى ما عندناش حاجة قوية في مسألة أن الحائض لا تقرأ القرآن من حفظها، يبقى الراجح أنه يجوز لها أن تقرأه من حفظها. الجنوب خلينا مع الجمهور نقول يكره له ذلك لأنه سهل عليه أنه يغتسل، وإنما الذي يصعب على المرأة الحائض لن يرتفع حيضها بسبب ذلك. يقول النووي رحمة الله عليه مذاهب العلماء في قراءة الحائض للقرآن. يقول مذهبنا اللي هم الشافعية المشهور تحريمها. إذا كان في مشهور يبقى في غير المشهور، مش كده؟ يبقى هنا المشهور عندهم التحريم. طيب، وهو مروي عن عمر وعلي وجابر، وذكرنا ابن قدامة نقل عنهم الكراهة. وبه قال الحسن يعني البصري وقتادة وعطاء وأبو العالية والنخعي وسعيد بن جبير والزهري وإسحاق وأبو ثور. وعن مالك وأبي حنيفة وأحمد روايتان. يبقى جمهور العلماء منهم مالك وأبو حنيفة وأحمد عن كل واحد روايتان، إحداهما التحريم أن يقرأ الجنب والحائط من القرآن، والأخرى الجواز، قراءة الرواية الثانية الجواز. وبهذه الثانية قال الظاهرية منهم داود ابن علي الظاهري. واحتج لمن جوز بما روي عن عائشة أنها كانت تقرأ القرآن وهي حائض رضي الله عنها، ولأن زمنه يطول فيخاف نسيانها. واحتج أصحابنا والجمهور بحديث ابن عمر. الإمام النووي رحمة الله عليه يقول لكنه ضعيف، لا يعني يقول أصحابنا احتجوا ولكن حجة أصحابنا ضعيفة، ولكنه ضعيف. وبالقياس على الجنب، فإن من خالف فيها وافق على الجنب إلا داود. والمختار عند الأصوليين أن داود لا يعتد به في الإجماع والخلاف، وفعل عائشة رضي الله عنها لا حجة فيه على تقدير صحته. هي نحتاج الأول ننقل الإجماع الأول، أنت بتنقل كلام علماء المذاهب، أما الإجماع ما عندكش نقل فيه، ما فيش حد نقل الإجماع على هذه المسألة حتى تكون مخالفة داود أن لا تعتبر في الإجماع. هذا نحتاج لدليل، والإجماع راجع لهذا النص الضعيف، ما فيش إجماع أصلا صح فيه. فعلى ذلك الراجح فيها أنه يكره للإنسان الجنب أن يقرأ القرآن، وأكثر العلماء على أنه يحرم على الجنب ذلك، ودليلهم الدليل الحديث الضعيف الذي ذكرنا. أما الحائض فالراجح أنه يجوز لها أن تقرأ القرآن لأنه يخاف عليها النسيان، وإن كان النووي ذهب لخلاف ذلك وقال مدة الحيض غالبا 6 أيام أو 7، ولا ينسى غالبا في هذا القدر، يعني يقول الغالب أنها ولأن خوف النسيان ينتفي بإمرار القرآن على القلب، يعني يقول بلاش تقرأ بلسانها وتمر على القلب، والتعقيد والتكذيب ده كله على إيه؟ ما تجيب لنا حديث صحيح الأصل فيه
في المنع يبقى نقول بهذا الشيء. أما إنه إلزام المرأة الحائض أنها تقرأ القرآن وهي صامتة من غير ما تحرك لسانها، أي إنسان لو حاول ذلك ممكن يبقى ربع ولا ربعين وبعد كده ما يقدرش يكمل كثيرا فيها. طيب هنا يقول لنا ابن القيم في إعلام الواقعين: إذا لم يصح الحديث لم يبق مع المانعين حجة إلا القياس على الجنب، والفرق الصحيح بينها وبين الجنب مانع من الإلحاق. يبقى هنا في حرمة القراءة عليها يقول إنه يجوز لها، كأنه الإمام ابن القيم يرى الجواز مطلقا، يقول وهو اختيار القاضي أبي يعلى وهو ظاهر كلام الإمام أحمد. الثالث الإباحة، يعني الأقوال بيذكر إنه هل يحرم عليها القراءة ولا لا، فذكر إنه قول المنع المطلق لقول الجمهور والجواز مطلقا، ويقول هذا ظاهر كلام الإمام أحمد، خد بالك من كلمة الحائط. والثالث الإباحة للنفساء والتحريم على الحائض وهو اختيار الخلال. عايز يقول نفساء عشان النفاس وقته إيه طويل جدا هتنسى، واللي ما كان في النفاس يكون في الحيض مثله، وما فيش دليل أصلا عليها، فنقول إنه يجوز للمرأة الحائض أن تقرأ القرآن من حفظها، وإذا أرادت أن تقرأ من المصحف فليكن مس المصحف بجوانتي في إيدها أو بحائل. الإنسان الجنب نراعي أن الجمهور أو أكثر أهل العلم على أنه يحرم عليه أن يقرأ القرآن، وإن كان الدليل فيه دليلا ضعيفا إلا أن يصح الإجماع الذي يقول به النووي رحمة الله عليه، فعلى ذلك لا يقرأ الجنب القرآن، يغتسل ثم يقرأ أو يتيمم إذا لم يجد ماء ثم يقرأ. يحرم أيضا مس المصحف لقوله تعالى لا يمسه إلا المطهرون. الآية نفسها فيها القياس إن كلام هنا عن اللوح المحفوظ، وأن لا يمس اللوح المحفوظ إلا المطهرون من الملائكة، فالقياس قال هذا لوح المحفوظ في السماء وهذا القرآن المحفوظ في الأرض، فليكن قياس على الملائكة المطهرون هم الذين يمسون اللوح المحفوظ، فالقياس في الأرض أن المؤمنين المطهرين هم الذين يمسون القرآن. وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عمرو بن حزم وحكيم بن حزام وابن عمر وعثمان بن أبي العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن كتابا وفيه لا يمس القرآن إلا طاهر، لا يمس القرآن إلا طاهر، وهذا صححه الشيخ الألباني رحمه الله. يبقى على ذلك أنه المس باليد لا يكون إلا من إنسان طاهر، يعني يكون على وضوء أو على الأقل ما يكونش على جنابه. يبقى المس يكون بحائل، اللي يمس القرآن يكون بحائل إذا كان على جنابه أو كانت امرأة حائضة. واللبث في المسجد يحرم على الحائض لقوله صلى الله عليه وسلم لا أحل المسجد لجنب ولا حائض. الحديث ضعيف، إنما الآية نفسها ولا جنبا إلا عابري سبيل، ولا جنبا، يبقى لا يمر الجنب في المسجد إلا إذا كان محتاجا لذلك عابر سبيل، ولا جنبا إلا عابر سبيل. قيس على الجنب الحائض. ودليل جواز مرور المرأة الحائض حديث عائشة رضي الله عنها لما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم ناوليني الخمرة من المسجد، قالت إني حائض، قال إن حيضتك ليست بيدك، فجابت الخمرة من المسجد حصيرة الصلاة من المسجد للنبي صلى الله عليه وسلم فمرت مرور. فلولا أنها فهمت من الآية أو من غيرها أنه ليس لها أن تمكث في المسجد، فلذلك قالت تذكر النبي صلى الله عليه وسلم أنا حائض، فقال لها إن حيضتك ليست بك، يعني إيدك مش هتلوث المسجد، هتجيبيها وتأتي. يبقى قياسها على الجنب المرور في المسجد فقط. قال وكذا المرور فيه إن خاف التلويث، فإن أمن التلويث لم يحرم، يعني يجوز المرأة تمر في المسجد من غير ما تجلس في المسجد لهذا الحديث الذي ذكرناه. طيب كفاية علينا كده النهاردة، والمرة الجاية نكمل بإذن الله 4 جزء من الأصول وجزء من الفقه.